Comment l'armée, restée fidèle, a-t-elle paré le coup que la rébellion lui a porté? Nous sommes allés, pour le savoir, interroger des officiers et des hommes d'un régiment d'infanterie de marine dont le PC se trouve en Kabylie, à Bordj Ménaïel. Ce régiment est commandé par le colonel Fonde. Mon colonel, puis-je vous demander de vous présenter? Eh bien, je commande le secteur de Bordj Ménaïel et aussi le 9e régiment d'infanterie de marine. Ceci veut dire que j'ai dans mon secteur un régiment, ce régiment d'infanterie de marine, et d'autres éléments. Au cours de ces 4 jours, chez vous, dans votre régiment, il n'y a pas eu de problème, n'est-ce pas? Il n'y a pas eu de problème en définitive. La compréhension de tous et la discipline ont fait que toute difficulté a été écartée extrêmement rapidement, même s'il y en a eu. Vous leur avez demandé ce qu'ils pensaient? Et oui, je leur ai demandé ce qu'ils pensaient le premier jour. وراها يدخل عندي فيديو واحد اخر تاع واحد الشاب يهضر وكريم بالقاسم وعبان رمضان ومش عارفه وفلان وايت حميد ويمجد في الناس وزعما ويهضر على العصابة ويهضر يخلط لك الحساب. كون مثلا انا اللي قاعدة نسمع فيه ماشي نعرف الامور نعرفها بعمق ونعرفها عن حقيقتها نصدقوا. لهذا الشعب راهو دايخ ما حنا بالوش دوكا ما قدرش يفهم. دوك يجي شاب كما هذا يشوفوا كيف قاعد يهضر يقول العصابة وكذا منا ونحيوهم وداروا وفسدوا طاف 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 طاف، ويرجع لك لمؤتمر الصمام ويقول لك voilà مرت الصمام مؤتمر الصمام وباللي داروه الابطال، وانا نتساءل على عبان رمضان تقتل وهو باطل ومجاهد كبير ويعتبر شهيد، وعلاه الاخر بكريم بالقاسم وعلاش فلان وعلى علان. يهضر على 8 دقيقة وحده. الاخرين شغل ما جاهدوا ما كانوا ما حضروا. ومن بعد يهضر على يقول لك باللي عليا انا سالوه قالوا له واش رايك في مقال السيدة صالحي في جميلة بوحيرد؟ قال لهم ما تهضروش عليها هذه، قال لهم حنا ال salive تاعنا elle est propre، قال لك حنا الريق نتاعنا نظيف ما نذكروش هاد المخلوقه هذه. هاي فهم انت درك كي واحد يخلطها لك كيما هك يهضر لك على العصابة وضد العصابة وهو راه محقور ويقول لك انا باللي داولي من الشهرية تاعي ويحيى موش مليح وفلان موش مليح وعلان موش مليح، ومن بعد يجي يشكر لك كابان رمضان وكريم بالقاسم والجماعة وجميلة بوحيرد و la clique، ومن بعد يزيد يسبني انا اللي ضد les zouaves bien sûr، انا اللي خرجت في الاول ضد les zouaves.